بسم الله. أول حاجة النهاردة جاي أكلمكم في حوار أنا واقع فيه. إيه هو الموضوع أو إيه الحوار اللي أنا واقع فيه أو معظمنا واقع فيه؟ موضوع الماديات. الماديات والمصاريف بقت أزيد عن الاحتياجات بكتير، أو اللي داخلك بقى أقل من اللي أنت عايزه. طيب أنا النهاردة جاي أتكلم في حلول للموضوع دوت، عشان الموضوع دوت مضايقني جدا ومضايق إخواتي ومضايق معظم الرجالة، خصوصا اللي فاتحين بيوت. انا دلوقتي راجل فاتح بيت، اوكي، لازم يكون عندي اولويات بيتي: الاكل والشرب والعلاج، ولو انت قاعد في ايجار كهرباء غاز الحاجات دي اول حاجه. طيب انا دلوقتي يا عم محمود عندي ديون. طيب الديون دي يا باشا تتحسب قد ايه؟ بلك كده مره واحده، تمام، انا عليا 5 10 20 30 ايا كان. اول حاجه مبدا كلام ادفع لنفسي. يعني ايه ادفع لنفسي؟ يعني اشوف احتياجاتي ايه الاول وبعد كده ادفعها. دفعت حاجتي ودفعت اللي عليا، وسوري، دفعت احتياجاتي وشلت اللي المفروض اشيله او ايا كان الدنيا تمشي ازاي. اللي متبقي ده بقى اقابل بيه الناس بره. عليا مثلا 1000 جنيه لمحمود، خلاص يا عم محمود بص خد 500 والشهر الجاي خد 500. عليا 200 جنيه مش عارف لمين، يا اما اديها له كلها اللي هي الحاجات الخفيفه دي اديها له كلها، يا اما ايه اقول له اتقل عليا الشهر الجاي. بس اهم حاجه ان انت شهرك يمشي من غير ما تزود ديونك وتطلع سادج جزء ما. تمام. طب انا دلوقتي يا معلم عايز اروح الجيم وبتاع والدنيا واظبط الكلام في الجيم واجيب مثلا اكلي وشربي وكرياتيني والكلام ده كله. طب انا دلوقتي يا معلم مش معايا فلوس ان انا اشترك في الجيم مثلا. خلاص الشهر ده يا باشا انا هقضيها تمرين في البيت، هقضيها عقله، هقضيها ضغط، هقضيها مع الاكل الكويس مع الظبطه. الشهر ده هيعدي، الشهر اللي بعديه تنزل الجيم عادي. ده حل. احنا كرجاله لازم نلاقي حلول سريعه ومجزيه وما نعطلش قدام اي حاجه. يعني انا دلوقتي مثلا في مشكله اواجهها واشوف الحلول القريبه ليها واعمل واشوف هتمشي ازاي. زائد بقى ان انت معاك حاجات تانية. بقى ايه الحاجات التانية يا باشا؟ طلعت حاجه لله دي بتجيلك اضعاف، بتشيل عنك مرض، بتشيل عنك داء. ركعتين فجر، ركعتين قيام، الكلام ده كله ايه؟ دي الهاكات اللي مع المسلم المؤمن اللي مش مع حد تاني. طيب ايه تاني ممكن اكون انا مثلا مدقور يا عم فيه، او مثلا لازم ادفعه أو عندك اول حاجه سقف البيت، الاكل والشرب والبروتينك بقى، بكلياتك، الدنيا هتمشي ازاي، خزينك، الدنيا دي كلها. خلاص انا جبت اهم حاجتي ودي الحاجه اللي هتكفيني ايه الشهر كله. طيب انا مش هينفع مثلا اكل كل يوم بروتين، او الفلوس مش هتكفي اجيب بروتين مش عارفه ايه. خلاص يا باشا يومين بروتين، يوم عادي نون بروتين، يومين بروتين، يوم، لحد ما الدنيا تمشي. الشهر ده ضيقه، الشهر اللي جاي توسع شويه. اهم حاجه تدفع الالتزامات، بعد كده نشوف بقى اللي عليا ايه. يعني اهم حاجه الالتزامات دي، عشان انت ما تجيش في نص الشهر تقوم واقع فتبتدي تشوف بقى حد تاني والكلام ده كله. ربنا يغنينا عن السؤال اللي حلو حلو. فانت يا باشا التزاماتك، مصاريفك اللي في الشهر، اللي باقي هو ده اللي هنعمل بيه. غير كده صح مفيش، لحد ما يبقى عندك مصدر دخل تاني. وده لازم يحصل في اقرب فتره، يعني في اقرب وقت لازم يكون عندك مصدر دخل تاني. لو انت مراتك مثلا مش شغاله فانت لازم يكون عندك مصدر دخل تاني ايا كان هو، ويفضل يكون تجاري. تبقى انت كده عملت الفينش بتاع اندرتيكر. جبت يا باشا حاجه تجاريه مثلا ب5 بعتها ب10، هوب الدنيا مش معايا فيها فلوس. طب افكر لك في حاجه تانية. ايه هي؟ عندك الدروب شيبينج. الدروب شيبينج ده انت بتجيب منتجات تعرضها على التيك توك او تعرضها على الفيسبوك، بس الفيسبوك هيعوز اعلانات وانت معكش فلوس اعلانات، فاعرضها على التيك توك. هوبا فيديو في التاني في التالت هيجي لك زبون، يجي لك التاني، يجي لك التالت، بتكلم المندوب يشحن من عنده للايه، للكلاينت على طول او العميل. خلاص انت كده في النص بتاخد الفرق، ولا ليك دعوه بده، ولا ليك دعوه بشركه شحن، ولا ليك دعوه بحاجه. دي افكار انا بفكر معاك فيها، انا محطوط فيها وبفكر هي هتنقذني ازاي وهنفذها ازاي والكلام ده كله. فانا بمشي معاك خطوه في خطوه، بنحل مع بعض. عندك حاجه ضيفها لي في الكومنتات، حاجه انا غلطت فيها رد عليا، نصايح، تبقى انت كده برنس. وربنا يديم علينا ستره ويديم علينا نعمه، والحمد لله ان احنا عندنا الصحه وعندنا الاراده وعندنا المخ اللي يخلينا نفكر ازاي نطلع من اي حاجه بنقع فيها في اقرب وقت ممكن. ولو وقعت النهارده ما تقعش بكره.
دي نصيحة بقى خدها في كله، في الشغل، في البيت، في الجيم، في التمرين، في حياتك، في دنيتك، في اكلك، في شربك، في ما تعملش حاجة غلط مرتين ورا بعض. يعني انت غلطت فيها النهارده، حرص منها، حسن بكره. طب هتيجي نفسك تتخنق تقول لك ايه ده يا عم، واحنا كل يوم مش عارفه ايه، اقرص بقى على نفسك شويه، عشان انت دلوقتي بقيت راجل مسؤول وعندك حاجات ملزومه منك، وحاجات لازم تعملها، وناس تاكلهم، وناس بقوا ايه في رقبتك. فانت لازم تحل على قدر المستطاع بتاعك وتمشي على هذا الاساس، وهتلاقي المعونه جات لك من عند ربنا. ما تقلقش بقى في اي حاجه من الكلام اللي انا بقوله لك دوت، ان هو هيبقى في معاك سنده انت محتاج لها، وهتشوفها ليه؟ لان ده سعي، وربنا شايف ان انت بتسعى، وربنا شايف ان انت بتحاول تحل لاهلك ولاسرتك والكلام ده كله، وتعيشهم عيشه كريمه، وما تخليش حد يبقى عايز مثلا منهم حاجه ما تجيبهاش. فانت كل ده مشروع اصلا انت بتديره، فانت تدير المشروع ده وبتراعي ربنا فيه، وبتحاول تعمل فيه كل اللي انت تقدر عليه. هل انت فاكر ان ربنا مش هيديك الهلبايه، او مش هيديك البشايه اللي انت محتاجها، او المساعده اللي انت محتاجها؟ ما اعتقدش. وانا ده جربته كتير ومشيت معايا. طيب ايه بقى تاني ممكن انصحك بيه؟ قلل بقى من الحاجات اللي هي ايه، البر. كوبايه القهوه ام 20 30 جنيه بتاعت كل يوم دي، وقفها. هب 30 جنيه من محمصه جنبك، او ب 40 جنيه من محمصه جنبك، هيديك يا باشا حبه حلوين باكت قد كده، تشرب في اليوم 4 كوبايات لمده 5 ايام عادي جدا. انت فاهم؟ مع ان انت تاثر مش عارفه في ايه وتاثر في ايه، هوب هتلاقي الدنيا زقت معاك، الشهر خلص، سديت دينك الشهر اللي بعديه، مفيش مثلا ديون كتيره، او هتسد جزء برضه معين مع المصاريف، مع الدنيا ايه هتقول معاك. يبقى اول حاجه عندنا البيت، احتياجاته من اكل، من شرب، من علاج. تمام. 2 تاثر في مصاريفك. 3 تشوف البدايل، لو سواء تمرين مفيش جيم يبقى اتمرن في البيت عادي جدا. القهوه مش عارف ايه اجيبها من البيت عادي جدا. اصل انا كنت عايز اجيب الكوتشي الفلاني والتيشيرت العلاني، انت مبقتش صغير يا باشا، فوق يا بابا، بقى في التزامات، والشهر الجاي ممكن نجيب تيشيرتايه عادي، على حسب ما الدنيا تاثر معاك. حاول بقى، نصيحه مني ليك، كل شهر لو تعرف تشيل 100 او 200 جنيه على جنب، تبقى انت كده قفلت اللعبه. ودي حكايه بسيطه حبيت اتكلم معاكم فيها، كالعاده يعني محمود بيقول. ويا رب كلنا نخش الجنة، وربنا نخش الجنة وتخشوا معايا الجنة، وربنا يتقبل منا جميعا صالح الأعمال.